السلام عليكم متتبعي قناة شوف تيفي، صباح الخير عليكم، جمعة مباركة للجميع، تدخل عليكم بصحة وسلامة إن شاء الله وجميع المتمنيات يا رب. أجواء باردة وطقس بارد صبيحة اليوم الجمعة من القلب ديال المدينة ديال سطات العاصمة ديال الشاوية. كنحييكم مجددا وكنشكركم على التواصل وكنشكركم على التفاعل متابعينا مشاهدينا الأوفياء. كنحييكم مجددا وكنقول لكم صباح سعيد، صباح الخير والبركة والتيسير للجميع، وجمعة مباركة لجميع المتابعين المشاهدين الأوفياء القناة شوف تيفي، اللي كنحييكم على التواصل وكنحييكم على التفاعل مجددا. هذه هي مجمل الأجواء متابعينا مشاهدينا الأوفياء من القلب ديال المدينة ديال سطات العاصمة ديال الشاوية. كنقول لكم صباح سعيد، صباح الخير والبركة للجميع. كيف كتشوفوا مجددا متابعينا مشاهدينا الأوفياء القناة شوف تيفي من خلال هذا البث المباشر صبيحة هذا اليوم من القلب ديال المدينة ديال سطات. ندير واحد الجولة خفيفة بأهم شوارع المدينة ديال سطات اللي من خلالها أننا كنحييكم وكنقول لكم جمعة مباركة على الجميع. كيف دايرة الاجواء عندكم متابعينا الاوفياء القناة شوف تيفي؟ كيف دايرة الاجواء عندكم بالمدن ديالكم؟ واش كاين شي برد، كاين شي برد بالمدن ديالكم، خصوصا مع هاد الايام ومع توالي هاد الجريحه كيف ما كيقولوا. يعني كاين هاد الليالي ديال 40 يوم اللي كتكون فيها، يعني كتبدا فيها الايام تقريبا شي 40 يوم كيكون الجو بارد والطقس بارد بجميع المدن ديال المملكة. متابعينا مشاهدينا الاوفياء القناة شوف تيفي، كنحييكم على تواصلكم وتفاعلكم. شكرا يونس، وانت كذلك نهارك مبروك، نهار مبروك للجميع، لجميع المتتبعين المشاهدين الاوفياء القناة شوف تيفي اللي كنحييهم على التواصل وكنحييهم على التفاعل من خلال هذا البث المباشر اللي يعني هذا الطقس بارد صبيحة هذا اليوم. هذه هي الأجواء متتبعينا مشاهدينا الأوفياء القناة شوف تيفي من القلب ديال المدينة ديال سطات. كنحييكم مجددا وكنقول لكم جمعة مباركة، تدخل عليكم بالصحة والسلامة إن شاء الله. السي دريس الداوش، صباح النور أخي، جمعة مباركة تدخل عليكم بالصحة والسلامة إن شاء الله وبجميع المتمنيات يا رب، بجميع المتمنيات يا رب. كيف كتشوفوا مجددا السي مصطفى، السي مصطفى صباح النور خويا، صباح النور، صباح الخير، صباح السعادة، صباح الأمل، صباح التفاؤل للجميع المتابعين المشاهدين الأوفياء القناة شوف تيفي اللي ارتئينا أننا من خلال هذا البث المباشر هذه الجولة الخفيفة بأرجاء عاصمة الشاوية. السي محمد بونانا، صباح النور، صباح النور، صباح الخير، جمعة مباركة أخي. فهذا اليوم المبارك إن شاء الله كنطلبوا من الله سبحانه وتعالى الرحمة والمغفرة للجميع، وكنطلبوا من الله سبحانه وتعالى الشفاء العاجل لجميع المرضى المسلمين، الرحمة والمغفرة. طارق أيوب، المزوزية السميقلي، الأجواء باردة، يعني طقس بارد بأهم شوارع عاصمة الشاوية سطات بلادي سطات الولافة، اللي من خلالها أننا كنحييكم وكنشكركم على التواصل والتفاعل. في هذا اليوم المبارك اللي هو يوم الجمعة كنطلبوا من الله سبحانه وتعالى الرحمة والمغفرة للجميع، الرحمة والمغفرة للجميع. كنطلبوا الشفاء العاجل لجميع المرضى، والله يشافي الجميع يا رب. الله يشافي الجميع يا رب. هادشي اللي كنطلبوا من الله سبحانه وتعالى في هذا اليوم المبارك وفي هذا النهار العظيم عند الله سبحانه وتعالى، انه الله يشافي جميع المرضى والله يرحم جميع اموات المسلمين الرحمة والمغفره، والله يفرج على الجميع، الله يفرج على الجميع، والله يفرج الضائقه على كل شخص. كنحييكم مجددا متابعينا مشاهدينا الاوفياء القناة شوف تيفي من القلب ديال المدينة ديال سطات، العاصمة ديال الشاويه، عروس الشاويه. كنقلوا لكم الاجواء كيف دايرة صبيحة هذا اليوم. الشوارع فارغه، الشوارع فارغة تماما تماما. سي احمد صباح سعيد خويا وجمعه مباركه. سي احمد السوقالي، تحياتي لك وتحياتنا لجميع المتابعين المشاهدين الاوفياء القناة شوف تيفي من القلب ديال المدينة ديال سطات. طريق كنشكروك على التواصل وكنشكروك على التفاعل وكنشكروا معاك جميع المتابعين المشاهدين الاوفياء القناة شوف تيفي من خلال هذا البث المباشر. اجواء ضبابيه، اجواء باردة، الطقس بارد، يعني كاين البرد بزاف هنا بالمدينة ديال سطات. المدينة ديال سطات العاصمة ديال الشاويه اللي كنقل لكم الاجواء كيف دايرة متابعينا مشاهدينا الاوفياء القناة شوف تيفي من خلال هذا البث المباشر في صبيحة هذا اليوم الجمعة، صبيحة هذا اليوم الجمعة. كنحييكم مجددا، كنقول لكم صباح سعيد، صباح الخير والبركة والتيسير لجميع المتابعين المشاهدين الأوفياء القناة شوف تيفي. أبو إيناس، صباح الخير أخي أبو إيناس فاعل الجمعاوي بالثلاثاء الغليميين نواحي برشيد. كنحييك وكنشكروك على التواصل وكنشكروك على التفاعل وكنقول لكم مجددا جمعة مباركة، تدخل عليكم بالصحة والسلامة إن شاء الله وبجميع المتمنيات يا رب. دي صراحة يعني الظاهرة ديال الكلاب الضالة اللي أصبحت يعني كتغزو الشوارع ديال المدينة ديال سطات. أصبحت تغزو شوارع مدينة سطات. كنزة تومي صباح النور، كنزة تومي صباح النور، صباح الخير، صباح البركة والتيسير للجميع المتابعين المشاهدين الأوفياء، الناس اللي كيتوجهوا لأماكن العمل ديالهم. الله يوفقهم، الله يوفقهم، الله يسر الجميع. Bonjour tout le monde de Boston, traduit tout le monde vive de Boston. شكرا لك حميد أوبلو، حميد أوبو من تارودان، جمعة مباركة. تحياتنا للجالية المغربية المقيمة بأرض المهجر، الجالية المغربية المقيمة بالخارج اللي كنحييهم على التواصل وكنحييهم على التفاعل. مجددا متابعينا مشاهدينا، هذه هي الأجواء بالقلب ديال المدينة ديال سطات العاصمة ديال الشاوية. كنقلوا لكم الأجواء كيف ما كتشوفوا، أجواء ضبابية، أجواء باردة، أجواء باردة صبيحة هذا اليوم بالمدينة ديال سطات. أخي بالفعل حميد أخي، للأسف هذه الكلاب الضالة أصبحت كتنتشر بجميع يعني تراب المملكة، خصوصا بعض المدن، واللي هذه خص ضروري أنه تحرك الجهات المسؤولة من المجلس البلدي، لأنه كاين واحد الفرق ديال محاربة الكلاب الضالة، لأنها خصها تخدم وتأدي العمل ديالها، لأن الناس كيف يقوا الصباح بكري كيف ما كتشوفوا يعني كيتعرضوا، كيكونوا عرضة لهاد الكلاب الضالة للأسف الشديد، كيكونوا عرضة لهاد الكلاب الضالة. كنشكركم مجددا متابعينا، شكرا لك سي حميد أوبو. كنشكركم مجددا متابعينا مشاهدينا الاوفياء القناة شوف تيفي من خلال هذا البث المباشر من القلب ديال المدينة ديال سطات. العاصمة ديال الشاويه، سطات بلادي، سطات الولافه. كنحييكم على التواصل وكنحييكم على التفاعل، وكنقول لكم صباح سعيد، صباح الخير والبركة والتيسير للجميع، لجميع المتابعين المشاهدين الاوفياء القناة شوف تيفي من خلال هذا البث المباشر. ومجددا تحية لجميع المتابعين المشاهدين الاوفياء القناة شوف تيفي اللي كنحييهم على التواصل وكنحييهم على التفاعل، وكنقول لكم مجددا صباح سعيد، صباح الخير والبركة للجميع المتابعين المشاهدين الاوفياء القناة شوف تيفي. هذه هي الاجواء. مجددا متابعينا مشاهدينا الاوفياء، ما بقى لنا الا اننا نودعكم على امل اللقاء بكم. What's the time in the Morocco night now؟ يونس، تحياتي لك. يونس، تحياتي لك. 10 o'clock. قناة عادل، عادل، تحياتي لك. كنزة تومي كنحيوك. حسين، حسين، وعليكم السلام. كنشكركم مجددا على التواصل والتفاعل، والى اللقاء في بث مباشر اخر. دمتم في رعاية الرحمن. جمعه مباركة للجميع، تدخل عليكم بالصحة والسلامة ان شاء الله، وجميع المتمنيات وبالشفاء العاجل، والله يفرج على الجميع. شكرا لكم متابعينا مشاهدينا الاوفياء القناة شوف تيفي، والى اللقاء في بث مباشر اخر. تحياتنا للجميع.